القاعة سكتت، المزيكا اتلخبطت نغمة، والناس بصت ناحية الباب. صلي على النبي واشترك في القناة. هشام لف بوشه وهو متضايق لحد ما عينه وقعت عليا. ثانية، بس ثانية واحدة كانت كفاية تمسح من وشه لون الدم. صلي على النبي واشترك في القناة. ايدي في ايد سيف، حمزة ماسك فستاني من الناحية التانية، وتاليا بتضحك من غير ما تفهم ليه الناس كلها بص علينا. مشيت بخطوات ثابتة، كعب عالي وظهري مستقيم، ولا بصيت يمين ولا شمال. صلي على النبي واشترك في القناة. هو حاول يتكلم، فتح بقه، قفله، كأنه نسي اللغة. شيرين العروسة بصت له وبعدين ليا، وبصت للأطفال، وسألت بصوت واطي بس الكل سمعه: مين دول؟ قبل ما يرد، حمزة شد إيدي وقال بصوت عالي وواضح: مامي، إحنا نقف هنا؟ الكلمة نزلت على القاعة زي القنبلة. مامي. صلي على النبي واشترك في القناة. همهمة، وشوش بتتقلب، وأم هشام قامت من على الكرسي وهي بتقول: إيه اللي بيحصل؟ قربت خطوة، لأول مرة أبصله في عينه من سنين. نفس العين القاسية، بس دلوقتي فيها خوف. صلي على النبي واشترك في القناة. قلت بهدوء: دول ولادي. حاول يضحك ضحكة مكسورة: ولادك؟ إزاي يعني؟ ابتسمت، مش شماتة، ابتسامة واحدة بس، تقيلة. نفس الاسم اللي كنت عايز حد يشيله، بس ربنا اداهولي أنا. صلي على النبي واشترك في القناة. شيرين رجعت خطوة لورا، وأمه قعدت تاني، والقاعة كلها بقت شهود. ما استنتش رد، ما جيتش أشرح، أنا كنت جاي أعدي وبس. صلي على النبي واشترك في القناة. شديت إيد ولادي، وإحنا ماشيين سمعت صوت المزيكا يرجع، بس المرة دي كان نشاز. عند الباب تاليا لفت وبصت وقالت: مامي، الراجل ده زعلان ليه؟ نزلت لمستواها وعدلت شعرها وقلت: عشان بعض الخساير ما بتبانش غير متأخر. وخرجنا. صلي على النبي واشترك في القناة. الهوا بره كان خفيف، وأنا لأول مرة حاسة إن صدري فاضي، مش وجع، فراغ نظيف. ركبت العربية، ولادي ورا بيضحكوا، وأنا شغلتها ومشيت. صلي على النبي واشترك في القناة. هو كان فاكرها ليلة عمره، بس الحقيقة كانت آخر ليلة يفتكر فيها إني أرض بور، واللي جاي كان كله حياة. ولو عاوز بقية القصة اكتب تم.